الصوت واصل للناس كلها كده الحمد لله. طيب الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. ان شاء الله هنبدا النهارده نكمل اللي احنا كنا بدأنا فيه المره اللي فاتت، المحاضره الاولى، وهنحدد بس بعض الحاجات مع بعض كده عشان نوضح للناس الدنيا ان شاء الله تمشي ازاي. احنا المره اللي فاتت اتكلمنا عن الكورس بتاعنا هيبقى شكله ازاي، واتكلمنا عن اهم العناصر اللي احنا هنأكد عليها الاول، وقلنا ان احنا هنبدأ ان شاء الله بمهارة القراءة والاستماع اللي هي reading وال listening، وقلنا دول بنعتبرهم من المهارات الاساسية اللي احنا لو ظبطناهم بنبقى عملنا جزء كبير جدا من الواجبات المطلوبة مننا بالنسبة للغة. والمرة اللي فاتت عملنا introduction كده، مقدمة اتكلمنا فيها عن طبيعة اللغة، واتكلمنا فيها عن بعض المهارات الخاصة باللغة، واخدنا جزء بسيط في الاساسيات في البيسكس، وقلنا ان الجزء بتاع الاساسيات ده جزء مهم جدا، هنحتاج جميعا ان احنا نظبطه عشان ده هيفيدنا في المحادثة. وفي الكتابة وفي مهارات اللغة المختلفة. وبدأنا نتكلم المرة اللي فاتت في الجزء بتاع الأساسيات، وأخذنا 3 حاجات في introduce yourself، عرف نفسك. اتكلمنا عن النيم والage والادرس، وكنا بدأنا نتكلم عن الqualifications او education degree. يبقى احنا المرة اللي فاتت اتكلمنا عن 3 عناصر في introduce yourself، عرف نفسك. حاول بس نشط ذاكرة الناس كده بالحاجات. اخدنا كده، اخدنا النيم، واخدنا الايج سن، واخدنا الادرس العنوان، وكنا بدأنا نتكلم عن المؤهل الدراسي او الكواليفيكيشنز. بس طبعا يعني نظرا للوقت يعني احنا ما كملناش الكلام في الكواليفيكيشنز او الاديوكيشن ديجري، فهنكمل ان شاء الله النهارده على الجزء ده. وبرضه لو في الناس عندها اي سؤال فيما يتعلق بالجزء اللي فات او الحاجات اللي اتكلمنا فيها المره اللي فاتت، هنبقى برضه مستعدين للاجابه على الاسئله ان شاء الله كلها يعني. احنا المره اللي فاتت لما اتكلمنا عن الكواليفيكيشنز او الاديوكيشن ديجري، بدأنا ب ازاي بنقول ان انا تخرجت من كليات كذا، فقلنا I graduated from، وقلنا ان احنا الدي ماليو الموجودة في وسط الكلمات في اللغة الانجليزية بتحتمل انها تنطق دي جي، جا graduated، وده السبب اللي احنا بيخلينا ننطق الكلمة بالشكل ده. يعني الدي ماليو اللي موجودة في الوسط بتاخد صوت الجا، graduated، I graduated from، I graduated from. واتفقنا ان احنا هنستخدم كلمة college بدلا من كلمة faculty اللي احنا بنستخدمها في مصر، وقلنا السبب ان كلمة faculty كلمة بتحمل 3 معاني في اللغة الانجليزية، المعنى الثالث لها هو كلمة كلية، ولذلك يفضل استخدام الكلمة الدارجة في الاستخدام الانجليزي بالنسبة للبريطانيين او الامريكان، وهي كلمة college او school of كذا. I graduated from college of، وقلنا ضربنا امثلة على اسماء الكليات المختلفة المرة اللي فاتت. I graduated for example from college of commerce، من كلية التجارة، واخدنا امثلة على بعض الكليات التانية زي ما شفنا المرة اللي فاتت، college of commerce او college of arts. طيب هنرجع بقى للطريقة التانية اللي ممكن اقول بيها المؤهل. عايز اقول انا حاصل على ليسانس او على بكالوريوس كذا، فهقول I have a bachelor. هم بيستخدموا كلمة bachelor يا جماعة للاثنين، للبكالوريوس والليسانس. I have a bachelor
have a bachelor of commerce. يبقى كلمة bachelor دي بيستخدموها للاثنين، بيستخدموها للليسانس وبيستخدموها للبكالوريوس. I have a bachelor of commerce أو a bachelor of law، ليسانس حقوق. I have a bachelor of commerce. I have a bachelor of law. يبقى كلمة bachelor بيستخدموها للحديث عن الاثنين، بيتكلم بيها عن الاثنين، بيتكلم بيها عن الليسانس وعن البكالوريوس. كلمة bachelor لها اختصارين. الاختصار الأول BA، ده في حالة لو احنا عايزين نتكلم على كلمة ليسانس BA، وبالتالي احنا ممكن نقول BA of law، ليسانس حقوق. يبقى الاختصار اللي هو BA ده اختصار لكلمة ليسانس. طبعا ده اختصار برضو لكلمتين. البي اختصار لكلمة bachelor زي ما قلنا دلوقتي bachelor، والاي اختصار لكلمة arts آداب bachelor of arts، على اساس ان الآداب بتشمل كل العلوم النظرية، وبالتالي كل الكليات النظرية هتاخد الاختصار بتاعها اللي هو كلمة ليسانس BA، على اساس ان الارتس بتشمل كل العلوم النظرية. والاختصار BSc ده هنستخدمه لكلمة بكالوريوس لكل الكليات العملية. فمثلا PSc of engineering، بكالوريوس هندسة PSc of engineering. يبقى احنا ممكن نستخدم الاختصارات دي في حالة كتابة CV، وفي حالة الكلام ممكن نستخدم bachelor عشان نعبر بيها عن الليسانس او عن البكالوريوس. يبقى الطريقة الأولى ممكن نقول I graduated from College of Commerce أو College of Arts أو أي كلية أنا عايزها. الطريقة الثانية إن أنا أقول أنا حاصل على بكالوريوس أو على ليسانس كذا I have a Bachelor of Commerce أو I have a Bachelor of Law. I have a Bachelor of Commerce I have a Bachelor of Law. أنا عارف إن الناس كانت بتنطق كلمة Bachelor بنطق مختلف، ولكن هي النطق الصح بتاعها إن CH اللي فيها بتنطق تشا، فهم عشان يعني Bachelor a Bachelor of Commerce a Bachelor of Law. والاختصارين BA of Law ليسانس حقوق أو PSc بكالوريوس هندسة أو Engineering. طيب دول كده طريقتين احنا بنقول بيهم الايه؟ بنقول بيهم المؤهل بتاعنا اللي احنا حصلنا عليه. طيب بعد كده عايزين نقول بتقدير كذا، راح نقول with general grade، وبعدين هنختار بقى ايه؟ هنختار في عندنا pass او fair، ده مقبول تمام، pass او fair. وفي عندنا طبعا good، وفي عندنا very good، في عندنا excellent with honors excellent with honors اللي هو امتياز مع مرتبة الشرف. يبقى في عندنا pass أو fair معنى مقبول، good جيد، very good جيد جدا، excellent with honors امتياز مع مرتبة الشرف. ممكن نسمح بالشات عادي عشان لو في حد عايز يسأل على نطق كلمة أو حاجة. اوكي، يبقى في عندنا بالنسبة لي with general grade كذا، بتقدير كذا، بتقدير عام كذا، with general grade هنستخدم pass أو fair، هنستخدم good أو very good أو excellent with honors اللي هو امتياز مع مرتبة الشرف. طيب ده بالنسبة لي ازاي نقول المؤهل بتاعنا. برضو بنستخدم اللي هي graduation year، سنة التخرج، graduation year سنة التخرج 2007
graduation year 2007. ده بالنسبة لي ازاي نقول المؤهل وازاي نقول سنة التخرج ونقول التقدير بتاعنا. طيب هننتقل للنقطة اللي بعد كده. اللي احنا اللي اتكلمنا فيه ده بنسميه bachelor's degree يا جماعة. اللي اتكلمنا فيه ده بنسميه ايه؟ commerce. yes commerce. اللي احنا اتكلمنا فيه ده احنا بنسميه bachelor's degree اللي هو درجة البكالوريوس. bachelor's degree ده الجزء اللي احنا اتكلمنا فيه، اللي هو انك انت حصلت على درجة البكالوريوس او الليسانس، ده بيطلق عليه bachelor's degree. كلمة commerce البريتش ما بينطقوش الار زي ما اتفقنا. البريتش ما بينطقوش الار اللي قبل الساكن، لو في بعدها ساكن الار ما بتنطقش في البريتش. الامريكان بينطقوا الار في كل المواقع. commerce احنا قلنا ده بالنسبة لي الباتشلرز ديجري اللي هو درجة الايه؟ درجة البكالوريوس. طيب هنروح بعد كده للماسترز ديجري. ماسترز ديجري درجة الماجستير. ماسترز ديجري درجة الماجستير. ماسترز ديجري برضو في عندنا اختصارين متعلقين بالماستر. في عندنا MA ده ماجستير في علم نظري، MA of law مثلا ماجستير في القانون MA of law. وفي عندنا الاختصار اللي هو MSc ده ماجستير في علم عملي MSc مثلا of medicine مثلا طب MSc of medicine. يبقى في عندنا الاختصار اللي هو MA ده ماسترز ديجري درجة الماجستير MA of law ده ماجستير في علم نظري، فبنستخدم الاختصار اللي هو MA. وبنستخدم الاختصار اللي هو MSc ده اختصار لماجستير في علم عملي MSc of medicine ماجستير في الطب. طيب لو سألتكم على الأداة اللي احنا ممكن نحطها قدام الاختصار ده يا جماعة اللي هو قدام MA وقدام MSc، هل لو هنستخدم أداة تنكير هقول I have، هنستخدم هنا في الحالة دي ولا أن قبل الاختصار ده؟ هنستخدم ولا أن قدام الاختصار اللي هو قدام MA وقدام MSc، واللي هيقول لي ولا أن هيقول لي ليه. عايزين السبب ليه هناخد او ليه هناخد ان. تمام، عشان مفيش حرف، عشان مش حرف متحرك. حروف العلة او حروف الفاولز يعني. طيب هنقول احنا ليه هناخد ولا ان. انتوا قلتوا ان احنا هناخد ايه؟ انتوا قلتوا هناخد ولكن هي في الواقع في الحالة دي هناخد ان. ليه؟ نحلل مع بعض كده القاعدة اللي احنا خدناها في الدراسة بتاعتنا او في المدرسة. القاعدة كانت بتقول ايه؟ القاعدة كانت بتقول الكلمات التي تبدأ بحرف ساكن تأخذ والكلمات التي تبدأ بحرف متحرك تأخذ مش كده؟ ولكن هنيجي نبص على كده ايه؟ على امثلة. هنبص على امثلة. لما بنيجي نقول مثلا كلمة ساعة hour، هنلاحظ هنا ان كلمة hour بتبدأ بمين؟ بتبدأ بH، والH ده حرف ساكن مش متحرك، ورغم كده اخدت ايه؟ ورغم كده اخدت تمام؟ طبعا الH silent في كلمة hour. ولكن احنا لو طبقنا القاعدة دي بشكل حرفي وقلنا ان القاعدة بتقول ان الكلمات اللي بتبدأ بحرف ساكن بتاخذ والكلمات اللي بتبدأ بحرف متحرك بتاخذ المفروض الكلمة دي كانت تاخد لان الاتش ساكن مش متحرك. تمام؟ هنبص برضو على كلمة تانية. هنبص على كلمة جامعة. كلمة جامعة university، كلمة جامعة بتبدأ بإيه يا جماعة؟ بتبدأ بيو.
مش كده؟ واليو ده واحد من الحروف المتحركة الخمسة، مش كده؟ اليو ده من الحروف المتحركة الخمسة. طيب كلمة يونيفرسيتي بتاخد قبلها ولا ان؟ كده التنكير. كلمة يونيفرسيتي بتبدأ بيو وده حرف متحرك، مش كده؟ ورغم كده فعلا بتاخد يونيفرسيتي، مش كده؟ بتاخد يونيفرسيتي جامعة. طيب ما ده عكس القاعدة اللي احنا قلناها دلوقتي اللي كنا بناخدها في المدرسة. كده القاعدة مش مظبوطة، كده في مشكلة، لأن احنا قلنا إن الكلمات اللي بتبدأ بحرف متحرك بتاخد ان، والكلمات اللي بتبدأ بحرف ساكن بتاخد فهنا الموضوع مختلف. لا هو مش فيه أكتر من حرف علة. حروف العلة اللي احنا اتكلمنا عليها معروفة، حروف العلة أو الحروف المتحركة معروفة، تمام؟ الحروف المتحركة معروفة الخمسة اللي احنا قلنا عليهم المرة اللي فاتت لو انتوا فاكرينهم، الاي والاي والاي والاو واليو. طيب ايه المشكلة اللي موجودة في القاعدة دي؟ المشكلة اللي موجودة في القاعدة دي ان القاعدة هتصحح كالآتي. تمام، القاعدة هتقول ايه؟ القاعدة هتقول الكلمات التي تبدأ بصوت ساكن تأخذ مش حرف بقى، الكلمات التي تبدأ بصوت ساكن تأخذ والكلمات التي تبدأ بصوت متحرك تأخذ آن. دي القاعدة الصح، لأن اللغة الإنجليزية لغة لا تتعامل مع الحروف. اللغة الإنجليزية لغة تتعامل مع الأصوات التي تنطق، وبالتالي فبالتالي لو بصينا على كلمة اور هنلاقي ان كلمة اور فعلا بدأ بالاتش ده حرف ساكن، ولكن اللي اتنطق مين؟ اللي اتنطق الاو، الاتش سايلنت، مش كده؟ الاتش حرف لا ينطق، فاللي اتنطق الاو، وبالتالي هنا اتعاملنا مع الصوت اللي اتنطق اللي هو الاو، اناوا. وكلمة يونيفرسيتي، كلمة يونيفرسيتي جامعة بتبدأ بحرف اليو، لو نطقنا حرف اليو لوحده هنكون وكأننا بننطق كلمة أنت، مش كده؟ وكأننا بننطق كلمة أنت يو، وكلمة أنت بتبدأ بإيه؟ بتبدأ بالواي، مش كده؟ كلمة أنت بتبدأ بالواي، والواي ده ليس من الأصوات المتحركة، الواي من الأصوات الساكنة. يبقى ده السبب الرئيسي مع كده إن أول صوت موجود في حرف اليو اللي في كلمة جامعة يونيفرسيتي هو صوت الواي، والواي ده من الأصوات الساكنة وليس من الأصوات المتحركة. تمام كده؟ وبالتالي احنا القاعدة بتاعتنا هتتصحح بالشكل التالي، هنقول كده ان احنا الكلمات التي تبدأ بصوت ساكن تأخذ والكلمات التي تبدأ بصوت متحرك تأخذ ان. طيب ماشي يا جماعة، هنقولها تاني. بصوا يا جماعة هنتكلم ايه؟ هنتكلم عن الجزء ده تاني عشان الجزء ده مهم جدا واحنا بنغلط فيه واحنا بنحط الادوات دي قدام الاسماء. هنقول كده ان القاعدة المفروض بتقول القاعدة بتقول ان احنا الكلمات التي تبدأ بصوت ساكن تأخذ الكلمات التي تبدأ بصوت ساكن تأخذ والكلمات التي تبدأ بصوت متحرك تأخذ آن. والكلمات تبدأ بصوت متحرك، الكلمات تبدأ بصوت ساكن تأخذ والكلمات تبدأ بصوت متحرك تأخذ آن. تمام يا أستاذ عامر، تمام، that's right. يبقى دي القاعدة بتاعتنا اللي احنا المفروض نتعامل عليها. فاللغة الإنجليزية لغة تتعامل مع مين؟ تتعامل مع الأصوات وليس مع الايه؟ وليس مع الحروف، وليس مع الحروف. وبالتالي هنا هنلاحظ ان كلمة اور، في كلمة اور ساعة الاتش بتبدأ بصوت، الاتش ده صوت ساكن، العبر بالصوت. تمام كده، العبر دايما في اللغة الإنجليزية بالصوت وليس بالحرف، وده اللي احنا لازم نخلي بالنا منه واحنا بنتعامل مع الانجليش بعد كده. الحاجات اللي احنا بنتكلم فيها كلها معتمدة على الأصوات وليس على الحروف المكتوبة في الكلمات. في كلمة اور بتبدأ بالاتش، والاتش ده ساكن ولكن اللي اتنطق صوت الاو، والاو ده صوت متحرك. تمام، اللغة الإنجليزية تتعامل مع أصوات وليس مع حروف. تمام كده، تمام، that's good. في كلمة يونيفرسيتي، وكل الكلمات اللي زي كلمة يونيفرسيتي يا جماعة زي كلمة يونيفورم، الكلمات اللي فيها ايه؟ الكلمات اللي فيها يو طويلة في الأول زي يونيفورم، وزي يونيكورن وحيد القرن، يونيفورم زي موحد، ويونيكورن. الكلمات دي كلها اليو بتاعتها في الاول بتتعامل ايه؟ الكلمات بتتعامل على انها ايه؟ بتتعامل على انها بتاخد صوت اليو الطويل في الاول، وصوت اليو الطويل
ده بنعتبره من الأصوات الساكنة لأنه بيبدأ بصوت الواي في الأول، والواي ليس صوت متحرك. ماشي يا جماعة؟ طيب ده بالنسبة لي ال MA وال MSc. يبقى ال MA ده درجة الماجستير في علم نظري، MSc ده ماجستير في علم عملي زي ما شفنا كده. طيب هننتقل للنقطة اللي بعدها اللي هي درجة الدكتوراه. درجة الدكتوراه بنسميها PhD. PhD طبعا ده اختصار. PhD درجة الدكتوراه ده اختصار لكلمتين. الدي اختصار لكلمة دكتوريت. كلمة يونيكورن معناها وحيد القرن. كلمة يونيكورن معناها حيوان وحيد القرن. كلمة PhD وحيد القرن، تمام، حيوان وحيد القرن. ال PhD ان دي اختصار لكلمة دكتوريت، وال PH اختصار لكلمة philosophy. Doctorate of Philosophy، دكتوراه في الفلسفة. طيب دكتور، يبقى ال PhD بتاع درجة الدكتوراه، الاختصار اللي احنا بنشوفه لدرجة الدكتوراه ده عبارة عن اختصار لكلمتين. الدي اختصار لكلمة دكتوريت اللي هي دكتوراه، وال PH اختصار لكلمة فلسفي، فلسفة، Doctorate of Philosophy. طيب ليه اختاروا الفلسفة عشان تمثل درجة الدكتوراه؟ طبعا ده بيرجع إلى حقيقة تاريخية. بتقول إن الفلسفة حتى نهاية القرن، معلش يا أستاذ باسم حضرتك بس دخلت متأخر، أو ممكن دي أول مرة لحضرتك، احنا بنكمل على الجزء اللي خدناه المرة اللي فاتت. فمعلش حضرتك بس انتبه معايا، وممكن في الآخر تبقى تسألني على الحاجات اللي مش عارفها. Doctorate of Philosophy. قلنا كده ان هم ليه اختاروا كلمة فلسفة؟ كلمة فلسفة، قلنا الفلسفة ده بيرجع لحقيقة تاريخية، ان الفلسفة حتى نهاية القرن السابع عشر، حتى نهاية القرن السابع عشر الفلسفة كانت بتسمى أم العلوم، the mother of sciences. كانت بتسمى إيه؟ كانت بتسمى the mother of sciences، أم العلوم. وبالتالي كانت كل العلوم النظرية وكل العلوم العملية the mother of sciences، أم العلوم، the mother of sciences، أم العلوم. وبالتالي كانت بتشمل كل العلوم النظرية والعلوم العملية. ده سبب إن هم اختاروا الفلسفة انها تكون تكون هي المسمى لكلمة دكتوراه. ماشي يا جماعة؟ رجاء بس نركز مع بعض، ولو في اي اسئلة ان شاء الله هنجاوب عليها في الاخر. طيب ده بالنسبة لي الجزء بتاع PhD. طيب هنرجع بقى النقطة، لو انا عايز اقول ان انا طالب في كلية كذا، في فرقة رقم كذا، تمام، قسم كذا. في الحالة دي هنتكلم عن حالتين. هنتكلم عن في حتى نهاية القرن ال17 كانت الفلسفة هي أم العلوم، يعني كانت بتشمل كل العلوم النظرية والعلوم العملية. مع بداية القرن ال18 العلوم انفصلت عن الفلسفة نتيجة لتطبيق المنهج العلمي أو المنهج التجريبي يعني. طيب احنا عايزين دلوقتي نقول أنا طالب في الفرقة كذا. هنقول كده إن احنا بالنسبة لي البريتش بيستخدموا first و second و third و fourth year student. ماشي يا جماعة؟ I am a first, a second, third, fourth year student at college of، وحط اسم الكلية بتاعتي. I am a first year student, I am a second year student, I am a third year student, I am a fourth year student at college of كذا، في كلية كذا. ماشي يا جماعة؟ I am a first year student، أنا طالب في الفرقة الأولى. I am a second year student
I am a third year student. I am a fourth year student at college of، واحط اسم الكلية بتاعتي. تمام؟ ده بالنسبة لمين؟ بالنسبة للبريتش. طيب بالنسبة للأمريكان، الأمريكان بيستخدموا 4 كلمات مختلفة. بيقولوا على الطالب اللي في سنة أولى فريش مان. بيقولوا على الطالب اللي في سنة أولى فريش مان سواء ولد أو بنت. I am a fresh man. بيقولوا على الطالب اللي في سنة تانية sophomore. sophomore. ماشي يا جماعة؟ I am a freshman. I am a freshman. ده طالب في الفرقة الأولى سواء ولد أو بنت، ده مصطلح، مجرد مصطلح. واللي في سنة تانية بيسموه sophomore. sophomore. واللي في تالتة بيسموه junior. واللي في تالتة بيسموه junior. واللي في رابعة بيسموه senior. at college of كذا، في كلية كذا. تمام كده؟ يبقى في الامريكان بيستخدموا فريشمان طالب في الفرقة الأولى، سوفومور طالب في الفرقة الثانية، جونيور طالب في الفرقة الثالثة، سينيور في الفرقة الرابعة. وبعدين بيقول at college of كذا، في كلية كذا. ده بالنسبة لي ازاي نقدر نقول أنا في سنة كام في البريتش وفي الأمريكان. يبقى في البريتش I'm a first year student, a second year student, a third year student, a fourth year student at college of كذا. في الامريكان بيقولوا على الطالب اللي في سنه اولى فريش مان، اللي في ثانيه سوفومور، اللي في ثالثه جونيور، اللي في رابعه سينيور. ماشي يا جماعه؟ ده بالنسبه لي ازاي نقدر نقول الكلام ده. بالنسبه لي الكلام عن السنه الدراسيه. طيب في عندنا حاجه ثانيه. في عندنا sophomore اللي هو طالب الفرقة الثانية sophomore. ماشي يا جماعة. طيب هنتكلم دلوقتي على ايه؟ هنتكلم على حاجة تانية. هنتكلم على هنتكلم على الجزء بقى اللي هو الخاص ب التقسيم اللي هم بيعملوها عندهم للناس. هم بيقسموا الناس اللي بتدرس الى 3 حاجات. بيقسموا الناس اللي بتدرس الى 3 حاجات. الناس اللي ما اخدتش بكالوريوس او ليسانس بيسموهم undergraduate. تحت التخرج. ماشي يا جماعه؟ undergraduate. يبقى الناس اللي ما اخدتش بكالوريوس او ليسانس بيسموهم undergraduate تحت التخرج. لما بيحصل على البكالوريوس او الليسانس بيسموه graduate خريج. لما بيحصل على الليسانس او البكالوريوس بيسموه graduate خريج graduate. لو حب يعمل دراسات عليا في الماجستير او الدكتوراه بيسموه post graduate. طالب دراسات عليا post graduate. يبقى كده ده التقسيم ده التقسيم اللي هم بيعملوه. التقسيم اللي هم بيعملوه بالنسبه للناس اللي بتدرس عندهم. الطالب اللي ما اخدش بكالوريوس او ليسانس بيسموه undergraduate. لما بيحصل على البكالوريوس او الليسانس بيسموه graduate خريج. لما بيحب يحضر دراسات عليا في الماجستير او الدكتوراه بيسموه post graduate. كلمة post دي كلمة اصلا دي بادئة لاتينية بمعنى بعد. ماشي يا جماعة؟ post دي بادئة لاتينية بمعنى بعد التخرج يعني post graduate. بعد التخرج طبعا اللي هي مرحلة الدراسات العليا الهاير education اللي هي الماسترز والبي اتش ديز. ده بالنسبة للتقسيم الموضوع الخاص بالتقسيم بالنسبة للناس اللي بتدرس. طيب احنا كده غطينا الجزء الخاص بالمؤهل الدراسي. تمام؟ لو حد عنده اي سؤال في الجزء المتعلق بالمؤهل الدراسي ممكن تسألوني قبل ما ننتقل للعنصر الخامس في عرف نفسك.
undergraduate undergraduate graduate graduate postgraduate postgraduate. هنخلي بالنا ان كلمة graduate لها استخدامين، هنخلي بالنا ان الكلمة دي لها استخدامين، بتستخدم كفعل وبتستخدم كاسم. لما استخدمناها كفعل يتخرج قلنا I graduated، ماشي معايا؟ graduated. ولما استخدمناها كاسم اتنطقت graduate، اللي هو الفرق هنا في الصوت المتحرك اللي موجود قبل التي. هنا في graduate صوت قصير، وفي الفعل graduate صوت اطول شوية. graduate عشان لو بس ما نستغربش هي استخدمت كفعل وكاسم يعني. طيب هنتكلم بقى عن العنصر الخامس دلوقتي اللي هو المهنة. occupation المهنة. طيب لما نسأل عن الوظيفة occupation دي كلمة رسمية بمعنى المهنة، بنلاقيها موجودة في البطاقة الشخصية، في الباسبورت جواز السفر، في الاستمارات اللي احنا بنعملها بالانجلش وهكذا. لما نحب نسأل عن الوظيفة ممكن نسأل بأحد السؤالين، ممكن نقول what's your job؟ what's your job؟ ممكن نسأل سؤال نفس المعنى what do you do؟ what do you do؟ يبقى ممكن نستخدم أحد السؤالين للسؤال عن المهنة أو الوظيفة what's your job أو what do you do، سؤالين بنفس المعنى بمعنى ماذا تعمل أو إيه وظيفتك يعني. طيب في عندنا كلمات مرتبطة بكلمة occupation، في عندنا كلمة job ودي الوظيفة المحددة للشخص، job دي بمعنى وظيفة الشخص المحددة. وفي عندنا كلمة profession، كلمة profession دي كلمة بتيجي ايه؟ لا what do you do مش معناها ماذا تفعل، what do you do لو انت حطيتها في صيغة المضارع المستمر وقلنا what are you doing ماذا تفعل، ولكن what do you do بمعنى ماذا تعمل، بتشتغل ايه يعني؟ ماذا تعمل what do you do ماذا تعمل. طيب في عندنا كلمات ايه؟ لا how do you do دي يا جماعه ديت احنا عندنا how do you do كيف حالك، دي بنقولها لحد لو احنا بنقابل اول مره، ماشي يا جماعه؟ بالنسبه لي كلمه الجوب نيفر مايند مصطفى نيفر مايند، كلمه الجوب انا ليه بنطقها كده كلمه الجوب؟ الجي اللي في الاول الحرف ده اسمه جي، الحرف ده اسمه جي بيحمل صوتين. لا نيفر مايند مصطفى نيفر مايند. جوب الحرف ده بيحمل صوتين، بيحمل صوت الج اللي هو دي وجي، الجوب وليست جوب زي احنا بنطقها في مصر، الجوب في دي وجي في الصوت اللي في الاول ده، وده هنعرفه لما نتكلم في الاصوات ان شاء الله. جوب. كلمة profession دي بتيجي بمعنى مهنة او تخصص برضو، وبنجيب منها كلمة professional اللي هي محترف او متخصص يعني، محترف او متخصص professional. يبقى كلمة profession بتيجي بمعنى مهنة او تخصص وبنجيب منها professional. كارير ده اللي هو المستقبل العملي او اللي هو المستقبل الوظيفي بتاع الشخص، ده اسمه كارير. طيب ده بالنسبة لي الفرق بين الجوب وبين profession. طيب في عندنا اللي هو الحياة المهنية او professional practical life او professional life او career. بالنسبة لي كلمة work، كلمة ثالثة work كلمة عمل، دي كلمة عامة بمعنى شغل او عمل، وديت اي حد رايح الشغل بتاعه بيقول I go to work، انا اذهب الى العمل I go to work. ولكن لو حد بيقول انا بحب شغلي هيقول ايه؟ هيقول I like my job، I like my job، انا بحب وظيفتي طبعا لان الجوب هي الوظيفة بتاعت الشخص المحددة job. طيب
هنعبر عن الوظيفة بالآتي. ممكن أقول am. الوظائف يا جماعة دايما لازم تاخد قبلها أداة تنكير اللي هي أو أن، يعني على حسب الوظيفة اللي عندي. am. بصوا يا جماعة، كلمة بالنسبة لكلمة occupation دي كلمة رسمية ما بنستخدمهاش في الكلام، هي كلمة موجودة دايما في الأوراق الرسمية، في الاي دي بتاعنا، في البطاقة الشخصية، في جواز السفر بالنسبة للإنجليش، يعني في الاستمارات اللي احنا بنملاها. الكلمة المستخدمة في الحوار هي كلمة الجوب اللي هي وظيفة الشخص. كلمة وظيفة الشخص المحددة دي جوب. كلمة profession بتيجي بمعنى تخصص أو مهنة. الناس اللي شغالين مثلا على سبيل المثال في المجال المحاسبة البروفيشن بتاعهم accounting. الناس اللي شغالين في مجال التدريس البروفيشن بتاعهم teaching، وهكذا. وكلمة عمل دي كلمة عامة work بمعنى شغل أو عمل مش مرتبطة بمجال معين. طيب نرجع للموضوع بتاعنا اللي هو ازاي نعبر عن الوظيفة. ممكن أقول am، ولازم نحط قبل الوظيفة أو أن، لازم نحط قبل الوظيفة أو أن على حسب الصوت الساكن والصوت المتحرك زي ما اتفقنا بقى، مش على حسب الحرف. فعلى سبيل المثال for example لو في عندنا مثلا am a lawyer محامي، فكلمة محامي بتبدأ بصوت ساكن اللي هو ال، وبالتالي أخذت قبلها am a lawyer. am a lawyer. تمام. بعد كده هقول at واحط اسم المكان اللي شغال فيه، حط اسم المكان اللي شغال فيه place of work. place of work. lawyer محامي lawyer. a lawyer. يبقى I'm a lawyer at واحط اسم المكان اللي شغال فيه. I'm a lawyer at واحط اسم المكان اللي شغال فيه. طيب لو الوظيفة اللي عندي بتبدأ بصوت متحرك هنحط قبلها an. I'm an accountant. I'm an accountant. أنا محاسب. I'm an accountant. lawyer. lawyer. الآر خفيفة جدا يا جماعة، صوت الآر بتنطق خفيف جدا. a lawyer. بالنسبة لي الصوت المتحرك I'm an accountant. أنا محاسب. I'm an accountant at وبرضو أحط اسم المكان اللي شغال فيه. I'm an accountant at. يبقى هنستخدم دايما قدام الوظائف أداة التعريف أداة التنكير أو أن. I'm a lawyer at كذا. I'm an accountant at كذا. محكمة court. court. C-O-U-R-T. court. court. C-O-U-R-T. court. تمام. that's right. court. طيب يبقى هنستخدم احنا ايه؟ هنستخدم اوان قدام الوظائف على حسب الصوت الساكن والصوت المتحرك. طيب بالنسبة لاسم المكان يعني تقصد مكتب فلان مثلا، يعني ممكن نستخدم ممكن نستخدم اسم المكان بس هنحط apostrophe اس. يعني مثلا حجازي، مثلا حجازز كده، يعني حجاز نحط apostrophe اس، يعني apostrophe مع اس عشان نقول ده المكان. طيب في عندنا لو حد مثلا، في عندنا طريقة تانية لو حد شغال في مكان لو حد شغال في مكان معروف I work for، بنستخدم التعبير ده يا جماعة اللي هو I work for، أنا أعمل لدى. لو حد شغال في مكان مشهور أو مكان معروف بنستخدم التعبير اللي هو I work for. I work for مثلا for example the BBC. I work for the BBC as a correspondent. أعمل لدى هيئة الإذاعة البريطانية كمراسل صحفي. I work for the BBC as a correspondent. مراسل صحفي. I work for the BBC as a correspondent. مش مشكلة إنه مكان كبير، هو مكان معروف، يعني
مكان معروف، أنا أقصد إنها مكان معروف أو مشهور، يعني بنستخدم فيه التعبير اللي هو I wake for. في العادة بنستخدم إيه؟ بنستخدم اللي هو الإيه؟ بنستخدم اللي هي التعبير الأولاني، ولكن لو شغال في مكان مشهور بنستخدم I wake for. I wake for the BBC as a correspondent. أعمل لدى هيئة الإذاعة البريطانية as a correspondent، مراسل صحفي. ماشي يا جماعة؟ أعمل لدى هيئة الإذاعة البريطانية كمراسل صحفي. I work for the BBC as a correspondent، كمراسل صحفي. طيب، في عندنا الاختصار اللي هو BBC. حد عارف الاختصار ده بتاع ايه؟ ده BBC أو ده BBC. حد عارف الاختصار ده بتاع ايه؟ او ايه الكلمات اللي يرمز لها او بيشير لها الاختصار؟ طيب خلي بالكم معايا، في عندنا في الانجليش نوعين من الاختصارات. في عندنا حاجة اسمها abbreviation، اختصار abbreviation. الابريفيشن نقصد بيه الاختصارات اللي كل حرف منها بيقرأ لوحده، زي BBC. ده بيسمى في اللغة الإنجليزية abbreviation. طبعا كل حرف بيرمز إليه، بيرمز إلى كلمة. البي الأولى اختصار لكلمة British، البي الثانية اختصار ل broadcasting British Broadcasting. British Broadcasting Corporation، هيئة الإذاعة البريطانية. British Broadcasting Corporation، هيئة الإذاعة البريطانية. British Broadcasting Corporation، هيئة الإذاعة البريطانية. ده بيسمى ايه؟ بيسمى abbreviation. ده النوع الأول من الاختصارات الموجودة في اللغة الإنجليزية. يبقى الاختصارات المشابهة اللي هي كل حرف منها بيقرأ لوحده، زي BBC، ده بيسمى في الإنجليش abbreviation. طيب النوع الثاني بنسميه acronym. النوع الثاني من الاختصارات بنسميه acronym. الاكرونيم هو عبارة عن الاختصارات الحروف بتاعتها بتقرأ وكأنها كلمة، زي كلمة NATO. ده بيسمى في الانجليش ايه؟ بيسمى acronym. يبقى ده نوع تاني من الاختصارات الموجودة في اللغة الانجليزية، الاختصار فيه بيقرأ وكأنه كلمة، NATO، like NATO. ده بيسمى acronym. طبعا برضه ده اختصار لكلمات. الN اختصار لكلمة north، الE اختصار لكلمة Atlantic، Treaty Organization. تمام. زي يونيسيف برضو، اختصارات كتيرة بقى في حاجات كتيرة زي كده، ويونسكو. الحاجات دي كلها بتسمى acronym. يبقى North Atlantic Treaty Organization ده اختصار الكلمات بتاعت كلمة ناتو، اللي هو منظمة حلف شمال الأطلسي. North Atlantic Treaty Organization، منظمة حلف شمال الأطلسي. ده بالنسبة لي أنواع الاختصارات اللي احنا ممكن نشوفها فين في الإنجليش. طيب لو أنا مش بشتغل في الوقت الحالي ممكن أقول I don't have a job right now. I don't have a job right now.
ممكن اقول السبب مثلا، ممكن اقول because I am a student مثلا، انا طالب مثلا يعني because I'm a student. I don't have a job right now because I'm a student. او لاي سبب اخر يعني. طيب بالنسبة للوظائف في عندنا حاجة اسمها ايه؟ في عندنا حاجة اسمها full time job. full time job. full time job وظيفة أساسية. full time job وظيفة أساسية، دي الوظيفة اللي الشخص بيشتغل فيها ايه؟ بيشتغل فيها 8 ساعات، بيطلق عليها full time job. وفي عندنا حاجة اسمها part time job، دي الوظيفة اللي الشخص بيشتغل فيها student طالب يعني، زي دوام كامل كده، دوام كامل او دوام جزئي. يبقى full time job عمل اضافي او عمل جزئي، عمل اضافي او وظيفة اضافية يعني. يبقى full time job وظيفة اساسية، دي بيشتغل فيها الشخص 8 ساعات. وفي part time job دي وظيفة اضافية او عمل اضافي، بيشتغل فيه الشخص 4 ساعات او 5 ساعات. طيب بالنسبة للمرتبات او الاجر اللي بياخده الشخص، هنستخدم كلمة pay ككلمة عامة بمعنى اجر. كلمة pay كلمة عامة بمعنى اجر او راتب يعني، دي كلمة عامة. وبعدين بنرجع نخصص بقى ونقول في عندنا حاجة اسمها salary، ده الراتب بتاع الموظف. salary تمام، salary. في الدول الأجنبية معظم الدول بيحسبوه على ان هو annual، راتب سنوي. annual راتب salary، annual salary. وفي بعض الدول بتحسبه بشكل شهري او على اساس شهري، monthly salary. يبقى annual salary راتب سنوي. كلمة pay، احنا قلنا كلمة pay كلمة عامة. مثلا لما نيجي نقول مثلا ايه يوم قبض المرتبات مثلا، فبنسميه pay day. تمام. ولكن لما نيجي نخصص بقى هنقول ان في ناس كلمة annual دي كلمة عامة بمعنى سنوي يعني، مش للرواتب فقط يعني، كلمة عامة بمعنى سنوي وليس للرواتب فقط. يبقى في عندنا كلمة pay دي كلمة عامة بمعنى أجر، زي ما نقول مثلا pay day اللي هو يوم قبض الرواتب أو الأجور يعني. ولكن لما نيجي نخصص بقى هنقول إن في salary ده خاص بالموظفين، الناس اللي بتعمل كموظفين في الشركات أو في غيرها، ده اسمه salary. وقلنا لا payroll اللي هو كشف الرواتب بتاعت الموظفين. البيرول هو عبارة عن كشف بأسماء الموظفين، كشف الرواتب بتاعت الموظفين، ده اسمه payroll. يوم قبض المرتبات اسمه pay day. يبقى قلنا salary كده دي خاصة بمين؟ خاصة بالموظفين. ممكن يكون الراتب بتاعه متحدد بشكل سنوي فنسميه annual salary، او ممكن يكون شهري فنسميه monthly salary. طيب في عندنا بقى ايه، هنكمل. في عندنا بقى كلمة fees. في عندنا كلمة fees دي بتيجي بمعنى اتعاب. تمام، اتعاب او رسوم. الاتعاب دي اللي بيتقاضاها مين؟ اللي بيتقاضاها المحامي، يسمى fees. بياخدها اللوير، بياخدها الطبيب دكتور. تمام، بياخدها المحامي، بياخدها الطبيب، بياخدها المدرس لو بيتقاضى فلوس على حصص او كده يعني، بياخدها المدرس. تمام، بياخدها الاستشاري الكونسلتنت، الاستشاري في تخصص معين يعني.
ماشي يا جماعه. ده في ده غير الراتب طبعا، دي غير الراتب، دي بتطلق على كلمه فيز. فانت مثلا لو في محامي مثلا عمل لك خدمه معينه او قدم لك سيرفيس معينه، فانت بتقول له how much fees. how much fees. ماشي يا جماعه. how much fees. المحاسب القانوني طبعا من ضمن الناس اللي هو الاستشاريين، فده بيسمى consultant. ف how much fees اتعابه يعني how much fees. ده بالنسبه للمحامي زي ما قلنا، وزي الطبيب، وزي لا هي مش علاوه، مش علاوه يا جماعه. هنتكلم على الحاجات التانية اللي بتتاخد دلوقتي، بس يعني ناخدها تدريجيا كده. consultant يعني consultant معنى استشاري. طيب وفي عندنا حاجة اسمها wages. عندنا في حاجة اسمها wages. الwages دي هي عبارة عن أجور العمال. consultant استشاري تمام. wages دي أجور العمال، ممكن تكون أسبوعية أو ممكن تكون يومية، يعني ممكن تكون weekly أو daily. wages wages دي أجور العمال، الأجور الخاصة بالعمال. طيب في عندنا كلمة incentives، حوافز. incentives حوافز. في عندنا bonus أو bonuses علاوات. incentives حوافز، bonuses علاوات. طبعا في عمولة اللي هي commission. incentives bonuses commission حوافز أو علاوات. طيب ده بالنسبة لي الجزء الخاص بالمهنة والحاجات المرتبطة بيها. كده احنا اتكلمنا عن عنصر المهنة اللي هو العنصر الخامس. هننتقل بقى دلوقتي للعنصر الثاني او الجزء الثاني بتاعنا في المحاضرة. لو في سؤال يا جماعة في الجزء ده قبل ما ننتقل للجزء بتاع الصوتيات، يعني I'm ready for any questions يعني. You can ask me. commission عمولة، كلمة commission بمعنى عمولة. العلاوة يقصد بها البونص، بونص بمعنى علاوة. ماشي يا جماعة، كله تمام كده يعني. يعني اتمنى الناس كلها ان شاء الله تكون يعني تقدر تتكلم عن الوظيفة بتاعتها بشكل كويس. والاجزاء اللي فاتت قبل كده. هنبدأ بقى دلوقتي ان شاء الله نتكلم على الجزء الثاني بتاعنا في المحاضرة، اللي هو الجزء بتاع الصوتيات. هنتكلم على الجزء بتاع الصوتيات، الجزء الخاص بالنطق. بالنسبة لي الجزء اللي هو الجزء اللي هو خاص بيعرف نفسك في الانترفيو. احنا ان شاء الله في الاخر هنبقى نجمع العناصر كلها ونعملها على شكل انترفيو كده، بس احنا الاول بناخد العناصر عنصر. بعد كده ان شاء الله في الاخر خلاص هنجمع العناصر كلها اللي تخلينا نقدر نتكلم بشكل كويس جدا. وهطلب من حضراتكم تكتبوه في البيت يعني العناصر كلها بعد ما نخلصها، وهنتناولها مع بعض بشكل افضل، يكون حاجة كويسة جدا بتتنطق صح وتكون بنعرف نستخدمها كويس.
كإجابة لعرف نفسك ازاي في الانترفيو ان شاء الله. هنتكلم ان شاء الله النهارده عن الجزء الخاص بالصوتيات، وهنتكلم النهارده عن حاجة مهمة جدا خاصة بالسايلنت ليترز، الحروف الصامتة. بس بداية هل احنا المرة اللي فاتت اتكلمنا عن علم الصوتيات، عملنا المقدمة بتاعت علم الصوتيات؟ طيب هنتكلم في المقدمة، نتكلم في المقدمة الأول بتاعت الصوتيات عشان نعرف يعني ايه صوتيات، وبعدين هنبدأ بعد كده ننتقل للجزء بتاع الحروف الصامتة إن شاء الله. طيب علم الصوتيات phonetics، بسم الله. phonetics، علم الصوتيات زي ما اتفقنا هو جزء رئيسي ومهم جدا من اللغة الإنجليزية، والجزء ده احنا للأسف تجاهلناه في الدراسة بتاعتنا في المدرسة بسبب عدم إدراك الناس اللي بتدرس أهمية هذا الجزء في اللغة. اللغة الإنجليزية زي ما اتفقنا ايه؟ لغة صوتية، يعني لغة قائمة على الصوت، وكل الحاجات اللي بنعملها في اللغة هي عبارة عن أصوات وليس عبارة عن حروف. زي وخدنا النهاردة مثال كده لما كنا بنتكلم على ازاي نحط أداة التنكير او ان، يعني فهنخلي بالنا بقى من الجزء ده كده ان شاء الله، والجزء ده هيفيدنا بشكل كبير جدا وهيوضح لنا مفاهيم كتيرة جدا متعلقة ب ربنا يكرمك يا فندم، ربنا يكرمكم. phonetics، كلمة صوتيات بتنطق phonetics، الاو اللي موجودة هنا ما بتنطقش او، بتنطق phonetics. ربنا يكرمكم يا جماعة، ربنا يتقبل مننا جميعا ان شاء الله ويفيدنا بالعلم ده بإذن الله. علم الصوتيات بيعرفوه على ان هو ايه؟ بيقولوا عليه it is the scientific phonetics. phonetics، تمام. علم الصوتيات phonetics. it is the scientific study of sounds used in human language. It is the scientific study of sounds، دراسة علمية للأصوات used in human language، المستخدمة في اللغة البشرية. It is the scientific study of sounds used in human language. It is the scientific study of sounds used in human language، دراسة علمية للأصوات المستخدمة في اللغة البشرية. ده تعريف علم الصوتيات، دراسة علمية للأصوات المستخدمة في اللغة البشرية. علم الصوتيات جاب الأصوات بتاعته منين؟ جابها من الإنجليش ألفابت، الأبجدية الإنجليزية. إنجليش ألفابت، الأبجدية الإنجليزية. الأبجدية الإنجليزية عبارة عن 26 حرف، 26 letters. 26 letters، 26 حرف. بينقسموا إلى قسمين يا جماعة، بينقسموا إلى قسمين. They are divided into، ينقسموا إلى، القسم الأول بنسميه vowels، أصوات متحركة. vowels، أصوات متحركة، والفاولز قائمة على 5 حروف زي ما اتفقنا. الفاولز أصوات المتحركة قائمة على 5 حروف، ال A وال E وال I وال O وال U. تمام، A E I O U. ده بالنسبة للجزء العنصر الأول أو القسم الأول، إيه؟ الأصوات المتحركة، الفاولز. القسم الثاني بنسميه consonants، أصوات ساكنة. consonants، أصوات ساكنة. consonants. يبقى القسم الأول أصوات متحركة vowels، ودول قائمين على 5 حروف زي ما اتفقنا.
القسم الثاني بنسميه consonants، اصوات ساكنه. طيب احنا خدنا 5 متحركين من ال 26 حرف اللي بيكونوا الابجديه الانجليزيه او الحروف الابجديه في اللغه الانجليزيه، مش كده؟ فالمفروض كان في 21 صوت متبقيين، كان في 21 صوت متبقيين، اضفنا عليهم 3 اصوات جداد ما كانوش موجودين في الابجديه الانجليزيه. لا اللي احنا قلنا ان في 5 متحركين يا جماعه، في 5 متحركين، في 5 فاولز، الاي والاي والاي والاو واليو. الباقيين كلهم بيطلق عليهم سواكن consonants، بيطلق عليهم اصوات ساكنه. الباقيين ال 21 بيطلق عليهم اصوات ساكنه، ولا يهمك. بعد كده قلنا 21 اضفنا عليهم 3 اصوات جداد ما كانوش موجودين في الابجديه الانجليزيه عن طريق دمج حرفين مع بعض. دمجنا الاس مع الاتش فادتني صوت الشا وصوت الشين. دمجنا الاس مع الاتش فادانا صوت الشا وصوت الشين. ودمجنا السي مع الاتش فادانا صوت الته مع الشين، تشا تشا. Thank you Abdullah, thank you brother. Consonants، أصوات ساكنة. بصوا يا جماعة، احنا قلنا كده عندنا ايه؟ قلنا عندنا ان كان 21 باقيين من 26 حرف، اضفنا عليهم الاس اتش صوت الشا، واضفنا عليهم السي اتش ده صوت التشا اللي هو صوت الته مع الشين، واضفنا عليهم التي اتش فادانا صوت الث والذ. ث وذ اللي هو صوت الث والذال عندنا في العربي، في اللغه العربيه. فاصبح كده في عندنا ايه؟ في عندنا في الانجليش 24 صوت ساكن، 24 sounds، 24 صوت، 24 sounds، 24 sounds. طيب يبقى كده في عندنا 21 اضفنا عليهم الاس اتش صوت الشا، واضفنا عليهم السي اتش تشا، واضفنا التي اتش ث وذ. طيب ليه ما اضفناش هنا المركبين التانيين اللي هي البي اتش مثلا والجي اتش والكي اتش؟ دي حروف برضو مركبة تانية ايه موجودة في اللغة الانجليزية، ولكن هنلاحظ ان اللغة الانجليزية لا تقبل التكرار. البي اتش في اللغة بتديني صوت الايه؟ بتديني صوت الاف، مش كده؟ اللغة الانجليزية في البي اتش بتديني صوت الاف، والاف ده موجود في الحروف، الاف موجود في الحروف الابجدية، ما هوش جديد، ما هوش صوت جديد يعني. الجي اتش احيانا بتديني صوت الاف زي كلمة اناف، مش كده؟ بتديني صوت الاف زي كلمة اناف كافي، مش كده؟ اناف او لاف او كلمات كتيرة، طاف، ال5 كلمات الشواذ الموجودين في اللغة. واحيانا بنستخدمها مكان الاسماء العربية اللي فيها صوت الغين زي غادة او غالي او غريب او كده. يعني الاصوات الحروف اللي بتديني اصوات متكررة في اللغة ما بتتحسبش يعني، لان اللغة لا تقبل التكرار. طيب يبقى الاف ده اصلا موجود، والجي اتش قلنا ممكن يتنطق اف في بعض الكلمات زي اناف، وبنكتبه مكان الاسماء العربية اللي فيها حرف الغين زي غريب وغادة وكده وغالة، غالي مثلا. ولكن الغين صوت ليس من الاصوات الانجليزية، وبالتالي ما بتنطقش في الانجليزية اصلا، مش موجود من ضمن الاصوات الانجليزية صوت الغين يعني، وبالتالي بننطق مدينة الغرداء هيرجادا، ماشي يا هيرجادا. طيب الكي اتش بالنسبة للكي اتش بدي احنا نكتبه مجازا مكان الاسماء العربية اللي فيها صوت الخاء، اللي فيها صوت الخاء، ولكن الخاء اصلا كصوت برضو مش موجود ضمن الاصوات الانجليزية، لان مفيش كلمات حرف الخاء، تمام، مفيش كلمات في الانجليزية فيها صوت الخاء خالص، الصوت مش موجود في اللغة يعني، وبالتالي احنا نكتبه مكان الاسماء العربية اللي فيها صوت الخاء. ولكن هو اصلا لما الاجنبي بيجي ينطق بينطق الكي بس، ما بينطقش صوت الخاء لانه مش موجود عنده في اللغة بتاعته. طيب كده اصبح في عندنا 24 صوت ساكن
اللي هو ال 21 واضفنا عليهم الثلاثه المركبين اللي هي الاس اتش والسي اتش والتي اتش، فاصبح كده في عندنا 24 sounds، 24 صوت ساكن. طيب عايزين نعرف يعني ايه ساكن ويعني ايه متحرك، يعني ايه consonant ويعني ايه vowel. هنقول كده ان الكونسونانت الصوت الساكن هو الحرف او الحرف الساكن، يعني هو الحرف الذي ينتج صوت واحد او صوتين محددين. ازاي؟ معروف في اللغه الانجليزيه ان الاس اتش لو جت في اول الكلمه او في الوسط او في الاخر بتنتج فقط صوت الايه؟ صوت الشين، وبالتالي ملهاش صوت تاني. فكلمه ساكن هنا معناها بمعنى ثابت لا يتغير. يعني لو بصينا على السي اتش هنلاقي ان السي اتش في اللغه الانجليزيه بتحمل صوتين، ممكن تكون بتنطق كده تشاه يعني زي تشيس شطرنج تشيس، ممكن تكون بتنطق كي زي كاركتر شخصيه تشيس شطرنج كاركتر شخصيه. يبقى السي اتش بتحمل صوتين، بتحمل صوت تشا صوت 22 يعني، وصوت الكا زي كاركتر ملهاش صوت ثالث، وهكذا. يبقى السواكن دول الحرف يا اما ينتج صوت او ينتج صوتين محددين ما بيتغيروش، لذلك هم سموه ساكن لهذا السبب. طيب المتحرك الحرف الواحد قد ينتج الى ما يصل الى 5 اصوات مختلفة. الحرف الواحد قد ينتج الى ما يصل الى 5 اصوات مختلفة، ويتغير مع تغير موقعه في الكلمة. يعني في اول الكلمة ممكن ياخد صوت، في الوسط ياخد صوت، في الاخر ياخد صوت ثاني، لذلك هم سموه متحرك لانه بيحمل حركة. الكي اتش اللي احنا بنكتبه مجازا يا جماعة، الكي اتش وانا بكتبه مجازا مكان الاسماء العربية اللي فيها صوت الخاء، تمام، ولكن مفيش كلمات في اللغة فيها صوت الكي اتش خالص. طيب هناخد كده مثال على واحد من المتحركين، ركزوا معايا يا جماعة. هناخد مثال على واحد من المتحركين، هناخد مثال على الاي ل5 كلمات بتبدأ بنفس الحرف، وهنشوف بتبدأ بحرف الاي في الاول يعني، وهنشوف هل اخذت صوت واحد ولا اصوات، الحرف اخذ صوت واحد ولا اصوات مختلفة رغم انه جاي في نفس المكان في اول الكلمات. ال5 كلمات اللي معانا نقراهم مع بعض كده: arm at all advice age. تاني يا جماعة: arm at all advice age. يعني حرف واحد ولكن بيحمل 5 أصوات مختلفة. حرف الاي في اللغة الإنجليزية بيحمل 5 أصوات مختلفة رغم انه جاي في نفس المكان في أول الكلمات ال5. هلاحظ ان كلمة R الصوت بتاعها مفتوح طويل، صوت الاي اللي فيها مفتوح طويل الكلمة الثانية at الصوت فيها قصير رقيق at. في الكلمة الثالثة all مضموم طويل، صوت مضموم طويل all. الكلمة الرابعة advice صوت خفيف قصير advice. في الكلمة الخامسة حرف الاي اخذ صوتين مع بعض age خد اي واي صوتين في ادغام بنضرب صوتين مع بعض age. طيب ازاي نقدر نفرق بين الاصوات المختلفة الموجودة في ال5 كلمات اللي احنا شايفينهم دول يا جماعة، او ازاي نقدر نحدد بقى اذا كان هو هيتنطق كده ولا كده؟ فقال لك احنا هنعمل ايه في الانجليش؟ قال لك احنا هنحط لكل صوت يعني تمام كده. الحركات اللي احنا سمعناها دي هي عبارة عن زي علامات التشكيل الموجودة في اللغة العربية اللي هي الفتحة والضمة والكسرة، ولكن في الانجليش هم اكتر شوية. الفتحة لها درجات، الكسرة لها درجات،
الضمه لها درجات زي ما هنشوف، فده هينتج عنه ايه؟ هينتج عنه اصوات كتير، هينتج عنه اصوات اكتر من اللغه العربيه. طيب ازاي نحل المشكله دي؟ قال لك احنا هنعمل ايه؟ قال لك هنعمل رموز مختلفه تحدد طبيعه نطق كل واحد من الاصوات دي عن الثاني. فقال لك ايه؟ قال لك الصوت الاولاني هنختار له الرمز ده اللي هو ايه نقطتين فوق بعض، فده اسمه ده طبعا هيبقى موجود فين؟ هيبقى موجود في القاموس. لو انتوا خدتوا بالكم من القواميس الانجليزيه اللي هو القاموس انجليزي ادفايس نصيحه، تمام، ادفايس. لو خدنا بالنا من القواميس الانجليزيه زي قاموس اوكسفورد او قاموس لينمان او قاموس كامبريدج، القواميس الانجليزي دي، او القاموس لو انتوا فاكرين القاموس اللي خدناه في المدرسه في المرحله الثانويه اللي هو لينمان، القاموس ده انجليزي، القاموس ده تمام تمام، القاموس اللي خدناه في المرحله الثانويه القاموس الازرق اللي هو كان اسمه لينمان، ده القاموس انجليزي. القاموس ده كان المفروض نتعلم الاصوات الاول او ندرسها في المدرسه عشان نعرف نستخدمه، لان بدون دراسه الاصوات دي محدش فينا هيعرف يستفيد من هذا القاموس او يتعلم منه ازاي يحدد نطق الكلمات الصحيحه وهكذا يعني. فكان المفروض ندرس الجزء بتاع الاصوات الاول، وبعدين ما احنا فعلا ما استخدمناهوش لان احنا للاسف ما درسناش الاصوات يعني، فما استفدناش منه الاستفاده الصحيحه رغم ان هو قاموس جيد جدا وممتاز يعني. القواميس الانجليزيه دايما الانجليزي بتكون افيد من القواميس الانجليزي عربي في معرفه اصل الكلمه ونطقها الصحيح واستخداماتها. يعني طبعا يعني القاموس اوكسفورد قاموس عظيم جدا، لو احنا عندنا نسخه منه يبقى كويس جدا. في طبعا هو في منه كتاب هارد كوبي وفي منه سوفت كوبي موجوده على الجهاز، بتبقى كويسه جدا، بتنطق بريتش وامريكان وبتحدد لنا فنيات النطق وبتحدد لنا الرمز الصوتي للكلمه ونطقها وهكذا يعني. طبعا احنا هنتعلم مع بعض ان شاء الله، هنتعلم الاصوات مع بعض ان شاء الله، وهنقدر نستخدم القاموس بعد كده لوحدنا بشكل كويس جدا بدون اي مشكله ان شاء الله. انا برضو هحاول لكم على وسيله نقدر نجيب منها قاموس اوكسفورد. هو موجود عندي نسخه منه ان شاء الله، يعني نسخه سوفت كوبي على جهاز الكمبيوتر، وانا مستعد اديها لاي حد يوصلها للناس كلها يستفيدوا منها. قاموس بينطق بريتش وامريكان وعظيم، قاموس عظيم بصراحه، قاموس عظيم جدا، لان هو بيجيب لك كميه معلومات ضخمه جدا عن الكلمه واستخداماتها ومرادفاتها. فهشوف ان شاء الله لو قدرت يعني اوصل لي اللينك الصحيح بتاعه واديه لكم، او لو قدرنا نوصل النسخه اللي عندي للناس كلها يبقى شيء كويس يعني ان شاء الله. طيب نكمل يا جماعه. احنا كده قلنا ان عشان نحل المشكله دي قال لك هنحط لكل صوت من الاصوات اللي اتنطق في الكلمات المختلفه دي علامه تميزه عن الصوت الثاني. فقال لك الصوت الاولاني هنحط له نقطتين فوق بعض. ده طبعا انا هكتب بس مؤقتا الرموز بشكل كده نقدر نفهمه بيها لحد لما ارفع لكم الجزء بتاع الاصوات والرموز وكده يعني، الرموز الصوتيه دي يعني. وقال لك الصوت الثاني هيكون هو عباره عن A مشبوك فيها E. ماشي يا جماعه؟ الصوت الثاني اللي موجود في كلمه at هو عباره عن حرف A مشبوك في E، كلمه واحده يعني at. ده اسمه صوت قصير اسمه at. طيب الصوت الثالث قال لك هيكون عباره عن الرمز بتاعه عباره عن سي مقلوبه كده، حرف سي بس مقلوب الناحيه الثانيه ونقطتين فوق بعض. طبعا انا بس معذره ما جهزتش بصراحه الورقه اللي فيها الرموز الصوتيه كلها، ولكن هيبقى سهل ان شاء الله ان احنا نظبط الدنيا مع بعض يعني. بالنسبه لي القاموس يا جماعه خلي بالنا بس القاموس، بس عشان انا ليه قلت لكم على القاموس اوكسفورد هنخلي بالنا بس ان احنا ممكن ننزل القاموس كله وبعدين في الاخر نفاجئ ان هو ما بيشتغلش لان هو فيه معاه كراك.
فانت وحظك بقى الكراك ده ممكن تنزل الاجزاء كلها وفي الاخر تكتشف ان الكراك مش شغال. بالاضافه ان هو يعني الكراك ده معظمه ما بيشتغلش على ويندوز 7، لان هو الويندوز 7 ما بتقبلش الكراك على بعض كتير من نسخ ويندوز 7 يعني. فهو لو ما اشتغلش معانا اوكسفورد على ويندوز 7 ممكن نستخدم قاموس كامبريدج. القواميس كلها موجوده معايا ان شاء الله، ما فيهاش مشكله يا جماعه. القواميس موجوده معايا ما فيهاش مشكله. يعني انا في عندي كامبريدج وعندي لونج مان وعندي اوكسفورد يعني. فلو ده ما اشتغلش ممكن نستخدم الثاني، فاحنا هنشوف وسيله ان شاء الله نقدر نوصل من خلاله للقاموس يعني، بحيث نبقى عارفين ازاي نقدر نسطبه ونقدر نستفيد منه ازاي ان شاء الله. طيب قلنا كده الصوت اللي موجود في كلمه all اتنطق او، ده او طويله، الرمز بتاعه بيتكتب سي مقلوبه نقطتين فوق بعض، سي مقلوبه نقطتين فوق بعض. الصوت الرابع اللي موجود في كلمه نصيحه advice بيتكتب وكأنه ايه؟ بيتكتب وكأنه ايه مقلوبة، الرمز بتاعه ايه مقلوبة. الصوت الاخير اللي موجود في كلمة age هو عبارة عن اي مع اي. معلش بس انا طبعا مش عارف اكتب الرمز الصوتي لان مش معايا الورقة اللي فيها رموز دلوقتي، ولكن المرجع هنبقى معانا الرموز كلها ونتكلم فيها ونشوفها قدام عينينا ونبدا نشرحها جزء جزء ان شاء الله. ده المهمه بتاعتنا خلال الجزء بتاع الاصوات. الصوت الخامس اللي هو الاي مع الاي في كلمه ايج. طيب نرجعهم تاني الخمس اصوات مع بعض يا جماعه. يبقى الصوت اللي في كلمه ار ده عباره عن صوت مفتوح طويل ا. الكلمه الثانيه كلمه ات ده صوت قصير رقيق ات، بيتكتب الرمز بتاعه ايه مشبوك فيها ايه. الصوت الثالث وعبارة عن صوت الاو طويل مضموم، ده بيتكتب الرمز بتاعه سي مقلوبة في الناحية الثانية نقطتين فوق بعض او. طبعا النقطتين فوق بعض دول بيبينوا ان الصوت المتحرك ده طويل، ماشي يا جماعة؟ بيبينوا ان الصوت المتحرك ده طويل. الكلمة الرابعة تمام، هي المادة ديت عبارة عن صوت طويل يعني، بس بتبقى مضمومة احيانا او مفتوحة او كده على حسب الصوت يعني. الصوت الرابع اللي هو في كلمة advice ده صوت قصير خفيف ما بنقفش عليه. advice لو وقفنا عليه شوية صغيرين هيديني الصوت الثاني اللي في كلمة at، فبالتالي هو بيتطلب مننا ان احنا ننطقه بسرعة advice، ما نقفش عليه. لما وقفنا عليه شوية صغيرين هيديني الصوت الثاني. الصوت الخامس اللي هو age ده اللي موجود في كلمة age، قلنا ده صوت ادغام لان احنا دمجنا صوتين متحركين مع بعض. like bay تمام، A like bay، A في صوت ال A اللي هو ال E وال I مع بعض دمجناهم مع بعض A. طيب احنا كده شفنا ان ال A لوحده من الحروف المتحركة الخمسة له 5 أصوات. ال A لوحده له 5 أصوات زي ما شفنا في الأمثلة اللي موجودة معانا دلوقتي. طيب ال E وال I وال O وال U الأربع حروف الباقيين بيحملوا 15 صوت. يبقى احنا كده اصبح عندنا في اللغة الانجليزية يوجد 20 صوت متحرك، 20 sounds. في اللغة الانجليزية 20 صوت متحرك نتجوا عن الحروف الخمسة المتحركة، نتجوا عن الحروف الخمسة المتحركة. ماشي يا جماعة؟ اوكي، يبقى كده في عندنا 20 صوت متحرك، ال 20 صوت المتحرك دول نتجوا عن الحروف المتحركة الخمسة، لأن ال A لوحده له 5 أصوات. ال A لوحده له 5 أصوات، ال E وال I وال O وال U بيحملوا 15 صوت. طيب احنا مش مهم بالنسبة لنا هو كل حرف مرتبط بأصوات ايه، لأن احنا مفيش قاعدة في تحديد الايه، في تحديد النطق يا جماعة. مفيش قاعدة بتقول لي هو الحرف ده هيتنطق امتى كذا وامتى كذا. احنا بنتعلم الأصوات وبعد كده الأصوات دي هي اللي بنستخدمها عشان نحدد بيها نطق الكلمات اللي احنا بنتعلمها في اللغة أو بنكتسبها في اللغة. طيب كده أصبح في عندنا 24 صوت ساكن، 24 consonants، 24 صوت ساكن زائد 20 صوت متحرك 20 vowels، المجموع 44 صوت بنسميهم بقى ايه، بنسميهم phonemes، بنسميهم phonemes. ماشي يا جماعة؟ يبقى 20 صوت متحرك
نتجوا عن الحروف الخمسة. 20 صوت متحرك نتجوا عن الحروف الخمسة المتحركة، لأن قلنا ال A لوحده له 5 أصوات، وال E وال I وال O وال U بيحملوا 15 صوت، والسواكن اتفقنا ان هم 24 صوت، فالمجموع هنا 44 صوت بنسميهم في الصوتيات فونيمز. يعني احنا في المدارس كنا بناخد الحروف الخمسة المتحركة يا جماعة، حروف مش أصوات، الحروف المتحركة وليس الأصوات. للأسف احنا كل دراستنا في المدرسة كانت قائمة على دراسة الحروف الأبجدية اللي هي A B C 26 حرف، ولكن ما كانش حد بيدرس أصوات للأسف يعني. معلش مش مشكلة، احنا هنظبطها إن شاء الله، يعني هنظبط الدنيا متقلقوش. طيب احنا كده قلنا ايه؟ قلنا ان في 44 صوت بنسميهم فونيمي. احنا ان شاء الله هنتعلم مع بعض الصح، هنتعلم ندرس الاصوات بشكل صحيح، وده هيوضح لنا حاجات كتيرة جدا، وهيظبط لنا النطق بتاع الكلمات الانجليزية اللي احنا حافظينها قبل كده والكلمات الجديدة ان شاء الله. 44 فونيمز، 44 رمز صوتي. طيب عايزين ندرس الفرق بقى بين 3 حاجات قابلتنا دلوقتي. عايزين نعرف الفرق بين الحرف الليتر. ركزوا يا جماعه لو سمحتوا، ركزوا عشان الحاجات دي لو فهمناها في الاول هنستريح بعد كده. عايزين نفهم الفرق بين الحرف الليتر وبين الفونيم الرمز الصوتي وبين الساوند الصوت. دي 3 حاجات قابلتنا دلوقتي واحنا بنشرح الجزء بتاع المقدمة ده. قلنا ان في 26 حرف 26 letters اللي هم الالفابت، وبعدين بدأنا نتكلم عن الأصوات، وقلنا جت منين الأصوات الساكنة والأصوات المتحركة، وبعدين عايزين نعرف بقى الفرق بين الحاجات اللي قابلتنا اللي هي الفرق بين الحرف وبين الفونيم وبين الساوند. طيب هناخد الفرق بينهم من خلال الكلمات اللي انا هكتبها دي. لو قلت لكم عايزين ننطق الكلمة دي، do you know this word؟ حد عارف الكلمة دي؟ طيب لو سألتكم وقلت لكم ايه الحروف بتاعت الكلمة دي، هنقول P-I-G-E-O-N، مش كده؟ P-I-G-E-O-N ده الحرف. يبقى الحرف في اللغة مهمته ايه؟ الحرف يا جماعة في اللغة مهمته ان هو بيديني السبيلنج بتاع الكلمة. الحرف في اللغة مهمته ان هو بيديني السبيلنج، هجاء الكلمة، سبيلنج. ده مهمة الحرف في اللغة، بيحدد لي الحروف اللي بتكتب بيها الكلمة. تمام؟ طيب لما نحب ننطق الكلمة دي بقى عشان ننطقها صح، مش هنعتمد على الحروف المكتوبة، لأن الحروف المكتوبة في بعض الحروف منها بيحتمل أكتر من صوت. مثلا الآي الموجودة في الكلمة بعد البي بتحتمل إنها تكون آي طويلة فتنطقها باي، أو تكون آي قصيرة فتنطقها بي، وبالتالي يبقى الآي دي بتحتمل صوتين. طيب عندنا كمان حرف الجي، حرف الجي بيحتمل صوتين، ممكن يكون جيم فنقول بيج، او ممكن يكون اجة فنقول بيج. برضه هنحتاج نحدد هو بيج ولا بيج. تمام؟ في عندنا الاي والاو اللي موجودين قبل الان، هل هم هيتنطقوا الاثنين ولا واحد بس اللي هيتنطق، ولا هيتنطقوا الاثنين صوت تاني؟ وبالتالي هنرجع للرمز الصوتي في الحالة دي بقى اللي هو الفونيم. بقى نستخدم الفونيم اللي هي الرموز الصوتية اللي بتحدد النطق الصحيح للحروف المكتوبة، وهتوضح لي الى اي مدى الصوت ده هيتنطق، بقى الحروف دي هتنطق ازاي. فمن خلال الرمز الصوتي هيقول لي ان البي هتنطق زي ما هي، البي هتنطق زي ما هي، الاي هتنطق اي قصيرة،
الجي اللي موجودة هتنطق دي ومعاها او صوت الجا يعني بيج، والاي والاو هيتنطقوا اي قصيرة، والان زي ما هي pigeon. pigeon pigeon حمامة، كلمة pigeon معناها حمامة. يبقى احنا هنا مش هينفع نعتمد على الحروف المكتوبة في النطق. pigeon pigeon، يبقى هنا ال P اتنطقت زي ما هي، ال I قصيرة، ال G اتنطق D و J مع بعض pidge، وال E وال O اتنطق I pigeon pigeon. ماشي يا جماعة؟ pigeon حمامة، كلمة pigeon معناها حمامة. طيب لو احنا نطقنا الكلمة دي غلط وقلناها بايجن، هي ملهاش قاعدة، احنا بنتعلم الأصوات الأول، وبعدين الأصوات دي بتحدد لنا النطق بتاع الكلمات، واحنا بنكتسب النطق يا جماعة. بنكتسب النطق من خلال، إما من خلال المدرس اللي بيدرس لنا بينطق الكلمات صح فاحنا بنتعلمها منه صح، أو إن احنا بنرجع للرمز الصوتي في القاموس وبنتأكد من نطق الكلمات قبل ما نحفظها عشان ما نحفظهاش غلط. بالنسبة للكلمات اللي احنا الكلمات اللي احنا حفظناها قبل كده، للأسف هنضطر نرجع نصحح نطق الكلمات، لأن فيها كلمات كتيرة بتتنطق غلط. يعني في كلمات احنا حافظينها الحروف المتحركة بتاعتها قصيرة واحنا بننطقها طويلة، أو العكس. في كلمات الحروف السواكن اللي فيها بتتنطق أصوات مختلفة عن الأصوات اللي احنا حافظينها، فدي هنرجع نظبطها بس لما نخلص الأصوات الأول إن شاء الله. اوكي، يبقى الكلمة دي النطق الصح بتاعها pigeon، النطق الصح بتاعها pigeon. لو احنا طالع الكلمة دي بيجون او بايجون او اي نطق من اللي احنا قلناه دلوقتي، بصوا يا جماعة، احنا هنظبط الدنيا دي من بعض، مش بالطريقة بتاعتنا، هنراجع على الكتب. احنا هنعمل ايه؟ احنا كده بنتعرض للغة، لما نيجي نعمل براكتس بقى تطبيق، هنبدأ ناخد ريدنج ان شاء الله، لما نخلص الاصوات هنبدأ ناخد قراءة. القراءة دي هتقابلنا في كل مثلا قطعة بنقراها، هيقابلنا مثلا 100 كلمة أو 150 كلمة أو 200 كلمة في كل قطعة. ال 200 كلمة دول فيهم كلمات احنا شفناها قبل كده أو درسناها قبل كده، هنظبط النطق بتاعها. والكلمات الجديدة هنكتسبها صح، هي يعني هتتبني كده، مش هننفع طبعا نراجع على الكتب بقى اللي خدناها قبل كده والقصص دي يعني، لا احنا احنا هنقرا وهنسمع. تمام كده، تمام يا أستاذ علاء، هنقرا وهنسمع. فالقراءة والاستماع هتظبط لنا الدنيا دي كلها ان شاء الله، ما نقلقش يعني. ماشي يا جماعه؟ طيب الموضوع سهل، ما فيهوش صعوبه على فكره، يعني ما حدش يتخيل ان هو الموضوع صعب، الموضوع سهل ان شاء الله، بس اهم حاجه ان احنا نركز نفهم الحاجات اللي بناخدها في الاول دي، وبعدين التطبيق ان شاء الله هيخلي الدنيا سهله خالص، ما نقلقش يعني. تمام. reading and listening، القراءه والاستماع هيظبطوا لنا القصه دي، بس ناخد الاول الاصوات ونفهم الدنيا ماشيه ازاي الاول قبل ما نخوض في عمليه التطبيق نفسها. معلش يا استاذ عبد الله، احنا عارفين معلش احنا تعرضنا لتجربه سيئه في التعليم، ولكن الحمد لله احنا قدرنا نتعلم اللي احنا اتعلمناه في الوضع اللي كان موجود يعني، ولكن احنا نقدر ان شاء الله نصحح طالما ان احنا عندنا عزيمه واراده يعني. والمثل الانجليزي يقول ايه؟ بيقول never too late to learn، يعني مفيش حاجه اسمها انك انت كبرت عشان تتعلم، يعني never too late to learn، يعني مفيش ابدا الوقت ما بيفوتش ابدا لو انك تتعلم. الواحد ممكن يتعلم لحد ما يموت، لحد اخر لحظه في عمره يعني. طيب احنا كده خلصنا من كلمه بيجن، النطق الصح بتاعها بيجن وليس بايجن وليس اي حاجه ثانيه، بيجن. طيب يبقى هنا اللي ساعدنا في تحديد النطق الصح يا جماعه، اللي تساعدنا في تحديد النطق الصح لهذه الكلمه هو الرمز الصوتي، هو الفونيمز مش الحروف، لان اللتر الحرف سهل لي فقط السبيلنج بتاع الكلمه، الهجاء بتاعت الكلمه او كتابه الكلمه، وده هيفيدني امتى؟ لما اشوف الكلمه دي داخل نص، لما اشوف الكلمه دي مكتوبه داخل نص، تمام، او احب اكتبها، تمام. ولكن لما نيجي نقرا بقى لازم نرجع للفونيم، للرمز الصوتي، عشان الرمز الصوتي ده هو اللي هيحدد لي النطق الصح للحروف المكتوبه في الكلمات. زي ما شفنا كده ممكن تكون الحروف تحتمل اكتر من صوت،
او لها اصوات مختلفة زي ما شفنا في كلمة pigeon. طيب هناخد مثال تاني على كلمة ان شاء الله هنظبط الدنيا، ما تقلقوش والله. هناخد ان شاء الله حاجات كتيرة جدا، هناخد امثال وهناخد حكم وهناخد conversation محادثة مع بعض. بس انا حاول الاول مش عايز اتكلم انجلش كتير عشان ممكن تكون الاكسنت بتاعتي غريبة شوية على ودان الناس، وعايز الناس كلها تستفيد من الجزء بتاع الصوتيات. ولكن ما تقلقش، كل حاجة ان شاء الله في وقتها ان شاء الله هتبقى كويسة يعني، ما تقلقوش. لا، الفرق بين الرمز الصوتي والصوت نفسه. الرمز الصوتي هو الرموز او العلامات اللي احنا ماشي يا جماعه. الرمز الصوتي هو الرموز اللي احنا هنشوفها في القاموس، ماشي يا جماعه. الرمز الصوتي هي الرموز اللي احنا هنشوفها في القاموس جنب الكلمه، بتحدد النطق بتاع الحروف، تمام كده. الساوند بقى، الساوند هنشوفه دلوقتي، هيبان في الكلمه بتاعت قاره اسيا. الكلمه بتاعت قاره اسيا لو سالتكم على الحروف بتاعتها هنقول A S I A، ده الايه؟ ده السبيلنج بتاع الكلمه، ده هجاء الكلمه. ولكن عشان نيجي ننطق الكلمه دي هنقول ان الكلمه دي فيها A في الاول وفيها A في الاخر، مش كده؟ فالاي قلنا بتحتمل كام صوت؟ بتحتمل 5 اصوات زي ما شفنا في المثال من شويه، مش كده؟ تحتمل 5 اصوات، فالاي اللي في الاول هتاخد صوت والاي اللي في الاخر هتاخد صوت ثاني. طيب نشوف كده الدنيا عامله ازاي في النطق بتاع الكلمه دي. قال لك الصوت اللي في الاول بتاع الاي هياخد الصوت بتاع كلمه age اللي هو الاي والاي، تمام كده؟ الاي والاي. البريتونيين بينطقوا الاس مع الاي في وسط الكلمه شين، بينطقوه شين. والاي اللي في الاخر هتاخد الصوت بتاع كلمه نصيحه، إشا. إشا ده كده مين؟ ده كده نطق البريتش، ده نطق البريتش بقى الكلمة إيشا. يبقى قارة آسيا في الإنجليش بتنطق إيشا بالنسبة للبريتش إنجليش، بالنسبة للإنجليزي البريطاني إيشا. إيشا اللي أنا عملته بين السلاشز ده، بين الشرط المايلة ده، اسمه رمز صوتي، ماشي يا جماعة؟ اسمه رمز صوتي اللي هو بيحدد النطق الصح للحروف المكتوبة في الكلمة إيشا. طيب جم بعد كده الأمريكان اختلفوا مع البريطانيين في نطق الاس اي اللي في الوسط، فنطقوها ايه؟ نطقوها جا، ايجا. ايجا ده مين؟ ده امريكان انجلش، يو اس انجلش او امريكان انجلش. يبقى الكلمه دي في البريتش بتنطق ايشا، ايشا. والنطق الثاني ايجا، ايجا. ده في الامريكان، ماشي يا جماعه؟ يبقى ايشا دي بريتش وايجا دي امريكان. طيب هنا بقى لما نرجع للعنصر الثالث اللي هو الساوند، لما نيجي بقى نتكلم في المحادثه وبعدين الناس تسمعني بقول ايشا، فيقول لك ليه؟ يقول لك الراجل ده بينطق بريتش. ولو سمعني بقول ايجا، تمام؟ ايجا هيعرف ان انا بتكلم امريكان انجلش. ايشا بريتش، ايجا امريكان. ده بالنسبه للرمز الصوتي. الفرق بين، يبقى الحرف يا جماعه، الفرق بين الثلاث حاجات تاني. الحرف هو الحرف اللي بيمثل الكتابة بتاعت الكلمة او الهجاء بتاع الكلمة او السبيلنج بتاع الكلمة. الفونيم هو عبارة عن الرموز الصوتية اللي بتحدد النطق الصحيح للحروف. الرموز الصوتية اللي بتحدد النطق الصحيح للحروف، والرموز دي هم عبارة عن 44 رمز صوتي، 44 فونيمز، ودول 20 صوت متحرك و24 صوت ساكن اللي بيمثلوا كل النطق الموجود في اللغة الإنجليزية. وبالتالي لو احنا درسنا الاصوات ال 44 دول مش هتفرق معانا هي الاكسنت اللي انا بستخدمها البريتش والامريكان. ليه؟ لان كل الانجليزي الموجودين على وجه الكرة الارضية بيستخدموا نفس الاصوات دي في الكلام. زي كده لو قلنا مثلا على سبيل المثال، لو قلنا الواحد بريطاني ينطق لنا كلمة
فصل. فهنلاقي ان هو استخدم بالنسبة لنطق حرف الاي هنا استخدم الصوت اللي كان موجود في كلمة arm، فبيقولها class class. صوت الاي اللي هو الطويل المفتوح اللي موجود في كلمة arm class. طيب لو قلنا لحد امريكان انطقها هيستخدم الصوت اللي موجود في كلمة at class class. وبالتالي الصوتين دول اصلا موجودين في اللغة، فاستخدام البريتش لصوت الآ ميزه عن الامريكان اللي استخدم صوت الآ كلاس، وبالتالي غير الايه، غير الاكسنت او غير اللهجة. نفس الكلام لو قلنا في كلمة سريع البريتش بيستخدم نفس الصوت fast fast، فالناس بيتميز ان ده بريتش من استخدامه للصوت ده it's fast. الامريكان بيستخدم الصوت التاني بتاع at it's fast fast it's fast، وبالتالي ده غير الايه، غير الاكسنت او اللهجة بتاعة الامريكان عن البريتش. طيب لو خدنا مثال على اختلاف تاني في النطق بين البريتش والامريكان، عشان الناس اللي كانت بتسألني احنا هندرس بريتش ولا امريكان في الاول في المحاضرة اللي فاتت، فقلت لهم ان احنا لما ندرس الاصوات مش هتفرق معانا هي بريتش ولا امريكان، عشان احنا هندرس الاصوات كلها اللي بيتكلم بيها كل الانجليز. ففي كلمة نسخة البريتش بينطقوها او، لصوت الاو اللي موجود في الكلمة بينطقوه او قصير يعني، فبينطقوها كوبي كوبي. والامريكان بيستخدموا الصوت اللي موجود في كلمة arm بينطقوها كوبي. يبقى كوبي بريتش كوبي امريكان، الاثنين صح يا جماعة، مجرد اختلاف في اللهجة. اوكي، يبقى كوبي بريتش كوبي امريكان، ده مجرد اختلاف في استخدام الصوت المتحرك ونتج عنه اختلاف في اللهجة بين البريتش وبين الامريكان. معلش نشغل الشات عشان بس لو في حد عايز يسأل في حاجة في الأصوات، عشان عارف إن الموضوع ده قد يكون جديد لمعظم الناس. ماشي يا جماعة، يبقى احنا كده ايه، كده احنا وصلنا للمعلومة اللي هي إن احنا في عندنا 44 صوت، الهدف منهم هو دراسة الأصوات الخاصة بنطق كل الكلمات الموجودة في اللغة الإنجليزية. class British class American، fast British fast American، copy British copy American. اوكي، ده كده بالنسبة للجزء المقدمة الخاصة بالأصوات. يبقى احنا الهدف عندنا بقى اللي احنا هننفذه ان شاء الله، او هنبدأ ننفذه بقى في الجزء في المحاضرات بتاعتنا. احنا مهمتنا لا هو احنا هنقول بقى ايه، هنقول مش ان البريتش بيضخموا الكلام او بيفخموا الكلام والامريكان بيعملوا ترقيق، لا هو احنا هنقول ان ده في اختلاف في بعض الاصوات، اختلاف في بعض الاصوات، واحنا هندرسها ان شاء الله بالتفصيل لما نتكلم في الاصوات المتحركة. هنعرف الاختلافات الموجودة بين الاثنين، وده هيسهل لي عملية ازاي انطق بريتش وازاي انطق امريكان بسهولة ان شاء الله. طيب احنا كده توصلنا ان احنا في عندنا 44 صوت، والهدف بتاعنا هو في الجزء بتاع الصوتيات ان شاء الله هو دراسة ال 44 صوت الموجودين في اللغة الانجليزية، اللي هم ال 20 صوت المتحرك زائد 24 صوت السواكن. هيكون الهدف عندنا ان شاء الله الاول ان احنا ندرس الاصوات الساكنة، وبعدين لما نخلصه ان شاء الله نتكلم في الاصوات المتحركة. ماشي يا جماعة؟ طيب انا كنت عايز اتكلم مع حضراتكم في نقطة يعني قبل ما انهي المحاضرة بتاعت النهارده. هو انا النهارده بس حبيت اعمل مقدمة في الجزء بتاع الصوتيات عشان يعني نفهم بس ايه اللي هنشتغل فيه، عشان عارف الجزء ده جديد بالنسبة لمعظم الناس. كنت عايز اكلمكم بالنسبة للنقطة بتاعت الماتيريال بتاعت ربنا يكرمك. انا اتمنى ان شاء الله يعني ان نكون استفدنا من المقدمة دي وفهمنا يعني ايه اصوات او يعني ايه صوتيات ان شاء الله. بالنسبة للماتيريال الخاصة بالجزء اللي انا بشرحه او الحاجات اللي انا بشرحها، في الواقع الحاجات اللي انا بشرحها دي معذرة من اسم لك معذرة to learn English. ده الكتاب بتاعي time to learn English. الكتاب ده اسمه time to learn English. الباب الاول بيتكلم عن الاساسيات البيسكس، الباب الثاني بيتكلم على الصوتيات كل ما يتعلق بفنيات النطق في اللغة الانجليزية،
الباب التالت بيتكلم عن الجرامر بتاع الانجليش كله، الجرامر بتاع اللغه الانجليزيه كلها بتمارين عليه. والباب الرابع فيه حاجه اسمها ملحقات. الملحقات دي فيها كميه معلومات جامده جدا جمعتها عبر سنوات طويله جدا من ترجمه، هيفيدنا في المحادثه وهيفيدنا في الكتابه ان شاء الله. فان شاء الله انا هنسق الكتاب، ان شاء الله انا هنسق مع الجمعيه ان شاء الله ازاي يقدروا هم يعني يظبطوا حاجه زي كده معاكم. وبالنسبه للتواصل انا الكتاب طبعا هو الكتاب، بصوا يا جماعه الكتاب هو زي ما قلت لكم هو مرجع، الكتاب هو عباره عن مرجع، فهو هيفيد اي حد بيدرس انجليش يعني. الكتاب ان شاء الله هنوفر زي ما قلنا، ممكن الناس اللي من القاهره ممكن تشتريه عادي من المقر الجمعيه او من المركز. بالنسبه لي المركز اسمه فيوتشر جيت، المركز اللي فيه كتاب اسمه فيوتشر جيت. بالنسبه للناس اللي هي ايه ممكن خلاص يعني ننسق مع الايه، ننسق مع الجمعيه. فاحنا ايه هننسق مع الجمعيه، وان شاء الله الجمعيه هتديكم البيانات الخاصه بكل حاجه متعلقه بالكتاب وازاي تقدر توصله للناس. ماشي يا جماعه؟ معلش سامحوني على موضوع الكتاب، ولكن للاسف والله هو الكتاب فعلا يعني انا نشرته، والكتاب ليه ملكيه فكريه وانا بذلت مجهود كبير جدا فيه. وان شاء الله هننسق مع الجمعيه في ان هم يكون موجود في متناول ايدي الناس كلها عشان تستفيد منه باذن الله. وزي ما قلت لكم هيكون ان شاء الله بسعر مخفض يعني على قد ما نقدر عشان يكون ان شاء الله يعني سهل ان شاء الله في متناول الناس كلها. انا سعدت جدا بالمحاضره معكم، واتمنى ان شاء الله اكون مصدر افاده للجميع باذن الله. ويعني ان شاء الله انا يعني حابب ان انا يعني اوصل لكم كل الحاجات اللي اتعلمتها بجد في اللغه الانجليزيه، ونفسي اخلي الناس يعني تستفيد كلها ان شاء الله من اللغه وتتخطى عقبه اللغه الانجليزيه بما يفيدهم ان شاء الله في حياتهم وفي شغلهم يعني وفي مستقبلهم ان شاء الله، وبرضه يوصلوا اللي هم قدروا يتعلموه للاخرين عشان ربنا سبحانه وتعالى يعني يجازينا كلنا خير عن الكلام ده. ربنا يكرمك. انا اتمنى ان شاء الله اكون عند حسن ظنكم يعني. وما تنسوناش من دعواتكم. كل سنه وانتم طيبين، وعيد سعيد ان شاء الله علينا جميعا. والقاكم في المحاضره ان شاء الله اللي بعد الاسبوع اللي بعد العيد بقى ان شاء الله، هي الجمعه اللي بعد العيد. اتمنى بس ان احنا نذاكر الجزء اللي اخدناه ان شاء الله، نحاول نفهمه كويس. لو في اي اسئله او في اي حاجات متعلقه بالجزء اللي احنا شرحناه كمقدمه او غيره يا ريت يعني نكتبها ان شاء الله، ونبقى نناقشها مع بعض ان شاء الله في المحاضره الجايه باذن الله. كل سنه وحضراتكم طيبين مره ثانيه، واشوفكم على خير ان شاء الله. في بالنسبه للقاموس ما تقلقوش، القاموس انا برضو هبحث عن وسيله ان انا اشوف لكم اللينكات او اجرب لينكات كويسه وعارف ان الكراك بتاعها شغال، او ان انا ارفع لكم قاموس كامبريدج او اجيب لكم قاموس كامبريدج يكون كويس واديكم اللينكات بتاعته وانتوا تنزلوها ان شاء الله. او لو يعني الناس حابه ايه مفيش مشكله، احنا هنحاول نشوف نسخه ان شاء الله نسخه تكون شغاله على اكس بي وشغاله على الايه على احنا بصوا يا جماعه الجزء اللي خدناه ان شاء الله بس نحاول نفهمه. احنا مش الحاجات دي ما ينفعش تحفظ على فكره، الحاجات دي كلمه جيت معناها بوابه. الحاجات اللي احنا خدناها دي محتاجه تتفهم ان شاء الله. ولما نيجي نطبق بقى، لما نطبق ان شاء الله هيبقى الدنيا اسهل بكتير يعني. حتى لو ما حدش يحاول يحفظ، لان الحاجات دي يعني مش هينفع تتحفظ، هي محتاجه تتفهم. ولما نيجي نعمل براكتس ان شاء الله هنعمل براكتس بالقراءه وبالاستماع عليها، فهتثبت لانها هتتكرر كتير جدا ان شاء الله. فما نقلقش خالص من اي حاجه، ان شاء الله الحاجات هتبقى سهله جدا وفي متناول ان شاء الله الانجليش هيكون جميل جدا وهيكون سهل جدا باذن الله يا جماعه. اتمنى ان شاء الله ان اشوفكم على خير باذن الله بعد العيد، في الجمعه اللي بعد العيد، وباذن الله سبحانه وتعالى يعني احنا كده المحاضره بتاعتنا ان شاء الله زي ما هي 7 ان شاء الله، 7 او 7 و5 بكتير، بس بعد صلاه العشاء مباشره من كل يوم جمعه ان شاء الله. كل سنه وحضراتكم طيبين مره اخيره، واشوفكم على خير ان شاء الله في
الجمعة اللي بعد العيد بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله.